السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد نحط لكم. دخلت هذه الاوزديلك خوتنا، سربيته قوة قوة، الله يبارك ما شاء الله، تنشف من الداخل ومن برا، la haute qualité خوتنا. دارت 200 الف للربعه، هاي زوج hommes وزوج femmes. كاين اللي يحبوا سرابت هكايا حاجة بالطبع الله يبارك، زوج hommes وزوج femmes 200 mille ورحي، 200 mille ورحي، شو الله يبارك. والالوان كاين، الالوان كاين خاوتنا، مرحبا بكم. رانا متواجدين بليده ولاد شحال واجله، داخل سوق النور خاوتنا، داخل marché نور، داخل marché نور، مرحبا بكم. عندنا هذه ال couette ثاني خاوتنا تاع عراسي، ثاني حاجة شابه، فيها deux coussins و couette، فيها trois couleurs، دات 420 الف. عندنا الاوزديلي خاوتنا، هاي الله يبارك ما شاء الله، سربيته بالطبع خوتنا. كاين هذه الصلايه ثاني ما شاء الله تاع 50 الف، كاينه منها 50 mille. وكاين جديد خوتنا، تابعونا في اليوتيوب بارك الله فيكم خوتنا، تابعونا في الفيسبوك كذلك، مرحبا بكم خوتنا، نحبكم في الله. بارطاجيو ال live هذا ال maximum خوتنا، نحبكم في الله. رانا متواجدين قلنا بليده ولاد شحال جواجله، داخل marché نور، داخل marché نور، مرحبا بكم. استناو جديد في الفيسبوك بعد قليل، بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.